Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. On se trouve dans une nouvelle vidéo en ce qui concerne la partie de l'ordonnancement ou les pertes, le module recherche opérationnelle. بالنسبة لهاد la partie هادي, elle est dédiée pour les deux filières, économie et gestion, et pour tous les ensembles, l'ensemble 1 et 2 et 3. Inch'Allah, بالنسبة لهاد la vidéo, غادي نديرو واحد la récapitulation على le cours. Et on va traiter un exercice, un examen de l'année précédente 2019. Donc, Inch'Allah, pour l'ordonnancement. L'ordonnancement, c'est une méthode qui nous permet d'avoir une représentation graphique. L'ordonnancement, il y a le deuxième mot, le mot pratique ou le mot technique, et la gestion de projet. La gestion de projet. Pour la notion de l'ordonnancement ou bien la gestion du projet, l'ordonnancement c'est des tâches. Les méthodes d'ordonnancement des tâches nous permettent d'avoir une représentation graphique. Et tout simplement l'ordonnancement كتخلينا أننا نرسمو واحد لو graphique. غادي نشوفوا لا ميثود بيرت هي اللي غادي نشوفوا بريسيزيمون يعني لا ميثود بيرت تكنيك ديفاليسيون اي اكزام دي بروغرام. هاد لا ميثود بيرت هادي كتخلينا يعني elle nous permet d'obtenir un ordonnancement يعني elle nous permet d'obtenir un ou une représentation graphique ديال les tâches اللي غادي نeffectuer au cours du projet. يعني علاش حنا كنديروا هاد البيرت وهاد l'ordonnancement كامل؟ حنا تيكون au début عندنا واحد لو بروجي اللي غادي نرياليزيو par des tâches فواحد la durée limitée. يعني la durée par exemple غادي نبداو واحد لو بروجي مثلا في 10 ans par exemple كنكونوا حاطين حنا واحد la durée. هاد لا ميثود هادي كتخلينا نرياليزيو هاد لو بروجي ولكن ماشي غير نرياليزيو tout simplement mais en minimisant la durée totale du projet. نشوفوا لا برينسيپ ديال هاد لا ميثود هادي. لا برينسيپ ديال هاد لا ميثود هاد لا برينسيپ هادي elle nous permet de réduire يعني la durée totale d'un projet. Et اللي قلنا يعني tout à l'heure ce que le principe ديال la méthode perte يعني كتخلينا نديرو واحد يعني نمينيميزيو la durée totale ديال لو بروجي. ندوزو دابا النوسيون دو باز. لي نوسيون دو باز اول نوسيون اللي خصنا نعرفوها هي ايتاب. ايتاب اولا اللي كتسمى النوسيون الثاني ديالها ان نو. ان نو اشنو هو ان نو؟ سي لو كومونسمون ou la fin ديال اون تاش. باغ اكزومبل ان بروجي كنبغيو نبداو اون تاش. هاد لا تاش عندها واحد لو ديبي عندها واحد لا فان. هاد لو ديبي ديالها كنديرو اولا كنرسمو هاد لو نو عاد ابري كنديرو لا تاش ديالنا باش فاش كنجالو لا تاش كنعاودو نرسمو هاد لو نو. هاد لو نو كوم نو لو فويون اوسي تيكون هو اورون تيتقسم ل 3 بارتي. هاد الاولانيه كنديرو غير لو نومبر يعني لو نومبر 1 2 3 4 5 على حساب شحال من نو غادي يكون عندنا في لو بروجي ديالنا. هنا كتكون لا دات او بلوتو اي لا دات او بلو تار. غادي نشوفو باغ لا سويت اشنو هما هادو. بالنسبه لهنا لا تاش هو لو ديرولمون غادي نشوفو هنا لا تاش. La tâche, c'est le déroulement dans le temps d'une opération. La tâche, يعني احنا كنعرفو يعني le mot une tâche يعني هي واحد la tâche اللي خاصنا نرياليزيوها في une certaine durée. Donc, c'est le déroulement dans le temps d'une opération. La tâche demande une certaine durée et des certaines ressources avec un coût. On le sait tous. Donc, la tâche كنرمزو ليها كيكون هدا comme suite une flèche avec la tâche ديالها كنسميو une tâche A B C D E F كنعطيوها une lettre précise et كنديرو هنا ici قدامها la durée ديالها. هاد la durée تقدر تكون par jour تقدر تكون des mois par heure des années حنا ماشي مشكل ديالنا. دونك نشوفو par la suite. par exemple ici غادي نشوفو هنايا عندنا un nœud une tâche un nœud هادشي اللي قلنا قبيله في الاول l'étape ديالنا ولا ان نو ديالنا تيكون ديما يعني في لو كومونسمون اي لا فان دو تاش كوم نو لو فويون ايسي. عندنا كنرسمو ان نو اللي كنرقمو ليه 1 كنديرو لا تاش ديالنا اي كنساليو باغ لو دوزيام نو. دونك هنايا كيلكو نوسيون اللي خصنا نكونو عارفينهم. باغ اكزومبل ا هنا كاينه قبل من بي. دونك هنا ا بروسيد بي
ou bien كنقولوا ليها A هو l'antérieur de B et par la suite B هو le postérieur de A. وما يمكنش لينا نبداو اون طاش قبل ما نساليو لا طاش A. باغ اكزومبل انا بغينا نبداو لا طاش B خصنا تنساليو لا طاش A. بغينا نبداو C خصنا تنساليو لا طاش B اتسيتيرا. هنا عندنا اون طاش سيمultanée. اون طاش سيمultanée اشنا هي؟ هما يعني اون طاش سيمultanée elles peuvent commencer en même temps. باغ اكزومبل هنا A و B كيبداو في نفس الوقت كنسميوهم طاش سيمultanée. هنا كاينه طاش كونفيرجونت. طاش كونفيرجونت سيتادير يعني بليزيور طاش. باغ اكزومبل A B تقدر تكون 3 طاش اتسيتيرا. يعني peuvent se terminer sur le même nœud. يعني دي طاش يعني اللي تكون عندهم واحد الطونطونس يعني فيغ لو ميم نو. هنا غادي نعرفو غنشوفو واحد لابارتي ديتيرميناسيون دي نيفو دي طاش. هنا عندنا واحد ليكزومبل. باغ اكزومبل بغينا نعرفو لي نيفو. لي نيفو كيتحدو من هنا. باغ اكزومبل عندنا ال A او B. هاد ال A او B كيدخلو في لو نيفو زيرو. علاش؟ الا نشوف هنا لو نيفو زيرو كونتين لي طاش كي نون با دو بريسيدون. يعني لي طاش اللي ما عندهمش دو بريسيدون كيتسماو لو نيفو زيرو. باغ لا سويت لو نيفو 1 هما لي طاش اللي قبل منهم لو نيفو قبل منهم زيرو اتسيتيرا. هنا غادي نشوفو tâches commençantes et tâches finissantes. C'est très simple. La tâche commençante sont des tâches sont antérieures au niveau 0. يعني هما واحد لي طاش اللي ما عندهمش d'antérieur. يعني هما اللي كنبداو بهم. و les tâches finissantes sont les tâches sont postérieures. يعني les tâches finissantes ما عندهمش des tâches postérieures. Par exemple نجيو لهنايا نجيو لهاد l'exemple ديالنا هنايا. Par exemple هاد لا طاش A راه لا طاش commençante يعني راه ما عندهاش d'antérieur. Et la tâche D هاد لا طاش finissante راه ما عندهاش de postérieur. نوسيون غادي نشوفو واحد لا نوسيون ديال لي دات و نوسيون دي مارش. هادي سي تري امبورطونط في لو كالكول. يعني ديما كنلقاوها في ليكزارسيس لو كالكول ديال لي دات و لو كالكول ديال لي مارش. هنا بالنسبه للكالكول عندنا لي دات سو ديفيز اون دو. كاين لي دات او بلو تو اي لي دات او بلو تار. بالنسبه لي دات او بلو تو اشنو هما؟ هاد لا دات او بلو تو نوتي تي يعني كنرمزو لها بوتي تي représente le temps minimum nécessaire pour atteindre ce sommet. يعني هو داك الوقت المينيموم nécessaire pour atteindre ce sommet. la relation ديالها كتكون comme suit. T كتكون ماكسيموم ديال تي اي تي جي كتكون ماكس دي اي بلس دي اي جي. دي اي جي افيك دي راه هي لا ديوري. لا ديوري ديالنا اللي كتكون معطيانا مع لا طاش ديالنا. باغ اكزومبل شفناها قبيله نرجعوا لها هي ا. باغ اكزومبل هاد لا طاش ا لا ديوري ديالها هي 8. كملوا. كاينه لا دات او بلو تار. هاد لا دات او بلو تار سي لا دات à laquelle doit obligatoirement être atteint si l'on veut pas augmenter la durée totale du projet. Donc هاد لا دات او بلو تار signifie que هي ديك لا دات اللي خاصنا obligatoirement نكونوا محققين فيها الطاش ديالنا. يعني ما خاصناش نفوتو هاد لا دات او بلو تار باش كوم سا ديك لا دوري توتال ديال لو بروجي ما نفوتوهاش. نبقاو محترمين لا دوري ديالنا باش كوم سا نحصلوا على واحد لا دوري اوبتيمال. كوم سا نكونوا مينيميزينا لو ماكسيموم بوسيبل. نحققوا هذوك لي دوري ونحترموهم. عندنا لي مارج. لي مارج كيديفيزيو تا هما لي مارج ليبر اي مارج توتال. هاد لي مارج ليبر يعني la marge libre de tâche représente le retard maximal qu'on pourra prendre dans la réalisation d'une tâche. يعني تيكون عندك باغ اكزومبل واحد لا طاش اللي بغينا نرياليزيوها كنقدروا حنا بافو تكون عندنا واحد لو روتار. هاد لا مارج ليبر كتقول لك اودي راه عندك واحد لا بوسيبيليتي يعني دو روتار سوف ما تفوتش هاد لا دوري هادي. باغ اكزومبل ناخذ اون طاش مثلا او عندها باغ اكزومبل في لا دوري ديالها 2 وعندها في لا مارج ليبر ديالها باغ اكزومبل 3. مثلا الا كنا بغينا الا كانت عندنا واحد لا بوسيبيليتي دو روتار غير ما خاصناش نفوتو ديك 3. ناخدو هنا لا مارج نشوفو لا ريلاسيون ديالنا. لا مارج ليبر كناخدو هي لا دات او بلوتو ديال جي موا لا دات او بلوتو ديال اي موا لا دوري بيناتهم. ندوزو لا مارج توتال. لا مارج توتال
C'est d'une tâche représente concrètement le retard maximal qu'on pourra prendre dans la réalisation d'une tâche sans retarder l'ensemble d'un projet. هنا شنو هي لا ديفيرونس؟ تقريبا غادي تبان لا ديفينيسيون راه بحال مي هنايا قال لك لا رياليزاسيون هنا لو روتار ماكسيمال qu'on pourra prendre dans la réalisation d'une tâche يعني بلا ما نروتارديو les tâches suivantes les tâches اللي من مورانا les tâches اللي جايه باغ اكزومبل ا ما خاصنا نشوفوا لا مارج ليبر ديالها باش بلا ما نعطلوا لا طاج بي اللي جايه من موراها. هنا في لا مارج توتال كتكون ليي ا لونسومبل ديال لو بروجي توتال. باغ اكزومبل هنا كنشوفوا هذيك لا طاج الا تعطلات الا درنا واحد لو روتار في هذيك لا طاج واش غادي يكون عندها واحد لامباكت على لو بروجي. يعني داك لا مارج ديالنا la marge totale représente le retard maximal qu'on pourra prendre dans la réalisation d'une tâche بلا ما نغوطارديو لونسومبل ديال لو بروجي. يعني كتعطينا هو لو روتار ماكسيمال اللي نقدروا ناخذو يعني داك لانترفال اولا ديك لا مارش اللي نقدروا نلعبوا فيها يعني سون روتاردي بلا ما انفلونسيو اولا بلا ما نغوطارديو لو بروجي ديالنا. اي لا فان عندنا تاش كريتيك اي شومان كريتيك. هاد لا تاش كريتيك هي une tâche critique. Ça veut dire quoi? C'est une tâche dont la marge totale est nulle. يعني باغ اكزومبل ملي غادي نرسمو لو غرافيك ديالنا بيرت كامل غادي يكونوا عندنا دي طاج من ا حتى زد. باغ اكزومبل هو في ليكزارسيس كيعطينا شحال من طاج لو نومبر دي طاج. هادوك لي طاج كاينين باغمي دوك لي طاج غادي يخرج لنا لا مارج توتال ديالهم ايكال زيرو. اي طاج عندها مارج توتال ايكال زيرو كتدخل تتسمى اون طاج كريتيك. كتدخل في هاد لو كاد ديال طاج كريتيك. Une tâche critique dont la marge totale est nulle, c'est une tâche urgente, une tâche sur laquelle il ne faut pas prendre le retard si on ne veut pas augmenter la durée totale du projet. Donc, tout à l'heure la marge totale. Donc, une tâche critique, c'est une tâche qui a la marge totale égale à 0 ou اللي ما تسمحش لينا كاع اننا نديرو واحد لو روتار فيها باش كوم سا ما انفيكتيوش ديك لا دوري ديال البروجي. و لو chemin critique شنو هو؟ Le chemin critique هو واحد le chemin qui passe par les tâches critiques. Par exemple لقينا A, B, C, D. يعني ce sont des tâches critiques. Donc le chemin critique تيكون هو A, B, C, D. Donc هنا درنا واحد la récapitulation vite fait على لو cours ديالنا باش كوم سا par la suite غادي نشوفوا واحد l'exercice اللي كان في l'examen. l'exercice توجور كيكون عاطينا واحد لو طابلو تيكون عاطينا فيه السطر الاولانيه لي طاش ديالنا A B C D E F G H I G. هنا عاطينا يعني من A حتى G. عاطينا هنا لي دوري ديال لي طاش. لا دوري ديال A هي 6 لا دوري ديال B هي 2 لا دوري ديال C هي 3 لا دوري ديال 5 ديال D هي 5 اتسيتيرا. كنشوفوا لي زونتيريور ديال لي طاش يعني اللي قبل منهم. باغ اكزومبل A ما قبل منها حتى شي طاش B اتسيتيرا. C قبل منها A D قبل منها A E قبل منها A اتسيتيرا. هنا لا كيسيون اللي كانوا في ليكزامان 2019 قال لنا في لا كيسيون لا دات او بلو تو بور كومونسي لا تاش اف لا دات او بلو تار بور كومونسي لا تاش اي لا دات او بلو تار بور تيرميني لا تاش دي لا مارج توتال دو جي لا مارج ليبر دو اش لو شيمين كريتيك اتسيتيرا. غادي نشوفو هنا لا كوريكسيون. لا كوريكسيون غادي نبداو اول حاجه ديما كنتراسيو لو غرافيك ديالنا حيت حنا قلنا غادي نتراسيو لو غرافيك par les nœuds كنبداو بلو نو كنديرو اون طاش كتسالي بواحد لو نو يعني كوم سا باش كنعرفو انه ديك لا طاش راه سالات. دونك حنا هنا كيفاش كنعرفو كيفاش كنقدروا نميتريزيو يعني نرسمو سون فوت. هنا كنشوفو عندنا ا بي سو سون دي طاش اللي ما عندهمش دونتيريور. دونك غادي يكونوا دي طاش سيمولتاني يعني غادي ندير واحد لا نو غادي يخرج منها دو طاش ا و بي ما عندهمش انتيريور. بارفي. ملي رسمنا ا و بي غادي نرسمو دو نو ديال ا و بي. علاش؟ لانه سالين ديك لاطاج ا و سالينا لاطاج بي. غادي نرسمو دو نو كيف ما شفنا في الكور. دونك هنا سي غادي تجينا دابا لاطاج سي جايه من مورا ا. غادي نرسموها ها هي لاطاج سي غادي نخرجوها من جايه من ا. لاطاج دي جايه من ا. لاطاج او جايه من ا. بارفي. غادي نرسمو هنا عاوتاني 3 نو حتى سالينا لي طاش ديالنا. هنا غادي نجيو اف جايه من سي. ها هي رسمنا خارجه اف جايه من سي. هنا جي جايه من دي.
ها هي جي جاية من دي. هنا اش جاية من بي و او. دونك هنا ها اش ها هي جاية من بي و جاية من او. دونك غادي تيكون ان نو و تتكون اش جاية من بي و او. يعني ها هما الا جينا نشوفو هنا كنلقاو لي دو طاش ولا لي دو فلاش غادي لو نو لو ميم نو. دونك جاية اش. هنا ملي خارجة اش راه جاية من او و جاية من بي. غادي نرجعو اي جاية من اش. ها هي اي جاية من اش. دونك هنا ملي سالينا لاطاش اش غادي نرسمو لو نو ديالنا وغادي نبداو. يعني هاد لو نو كي سينيفي كو سالينا ديك لاطاش اش وبدينا في اون اوتر طاش اللي سميتها اي. هنا اي جايه من اش. ابري جي جايه من اف و جي و اش. هيا جي جايه من اف و جي و اي. دونك جايين بجوج. جايين هاد لاطاش هادي جي جايه من لي 3 طاش بريسيدونت يعني لي زونتيريور ديالها. حيت الا جينا نشوفو هنا جي اونتيريور ديالها هي اف و جي و اي. دونك جي لي زونتيريور ديالها هي اف و جي و اش. دونك هنا ملي سالينا لاطاش ديالنا ما بقى عندنا حتى شي طاش اخرى. دونك كنرسمو لو نو ديالنا كوم كوا راه سالينا لاطاش ديالنا. هنا كنجيو دوك لي نو كنقسموهم على 3 كيف ما قلنا. كيكون عندنا لو نومبر ديال لي نو لا دات او بلوتو لا دات او بلو تار. هنا كنرسموهم. هنا لي دات ما كنحطوهمش كنحطو غير الترقيم ديال لي نو ديالنا. عندنا هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. بالنسبه للترقيم ما كيلعبش دور كبير بزاف. ما كيكونش عنده واحد لامباكت. ما كيأثرش لنا على لي كالكول ديالنا. ولكن دو بريفيرونس نمشيو بواحد لو كالكول لوجيك. يعني نيميروتيو دوك لي نو ديالنا دون فاسون لوجيك ديالنا في لو كور. هو يعني هي الماكسيموم. الا رجعنا نشوفو لا ريلاسيون ديالنا بالنسبه لي دات هي الماكسيموم ديال تي اي بلس لا دوري. دونك هنا غادي نشوفو الماكسيموم. غادي ندوزو ملي كنرسمو لو غرافيك ديالنا وكنساليو كندوزو لا بارتي الاولانيه اللي كنكالكوليو فيها لي دات ديالنا. يعني لي دات او بلوتو اي لي دات او بلو تار. دونك هنا كنحطو شحال عندنا من نو. الا جينا نشوفو عندنا 8 ديال لي نو. دونك 8 ديال لي دات كنحطو بوتيت تي 1 بوتيت تي 2 تي 3. هادو لي دات او بلوتو. هنا لي دات او بلو تار كيف ما قلنا في الكور لي دات او بلوتو كيكونوا مينيسكول. هنا كيكونوا ماجيسكول. دونك هنا كيفاش كنكالكوليو هاد لي دات هادو كيف ما قلنا قبيله يعني في لو كور. بالنسبه لا دات او بلوتو هي الماكسيموم ديال تي اي. يعني نقدروا نرجعوا لو كور ديالنا. الا جينا نشوفوا هنايا بالنسبه لا دات او بلوتو يعني الماكسيموم ديال تي اي بلس لا دوري ديال اي و جي. يعني النو الاولانيه والنو اللي من بعدها. باغ اكزومبل هنا تي 1. هنا تي 1 هي الاولانيه. دونك تنبداو على دوري زيرو. يعني لا دات زيرو ديما كتكون تي 1 هي زيرو. دونك تي 2 هي الماكسيموم ديال تي اي بلس لا دوري. دونك الماكسيموم ديال تي اي هاي تي اي هي زيرو بلس لا دوري ديال ا اللي كانت عندنا في لي دوني هي 6. يعني 6 بلس زيرو ايكال 6. ندوزو دابا للتروازيام نو. تروازيام نو عندنا هنايا ها هي. دونك هنا كنديرو 6 يعني لا دات او بلوتو ديال 2 يعني بلس لا دوري ديال سي. لا دوري ديال سي في ليكزارسيس هي 3 يعني 6 بلس 3. دونك 6 بلس 3 هي 9. ديما الماكسيموم 6 بلس 3 ايكال 9. غادي ندوزو للنو نيميرو 4. نو نيميرو 4 غادي نديرو هي 6 بلس لا دوري اللي كاينه ديال دي. دونك لا دوري ديال دي هي 5 يعني 6 بلس 5 ايكال 11. هنا غادي نعطي واحد لا رومارك فاش كيكون عندنا هنايا دو كالكول. هنا باغ اكزومبل في لو نو في السانكيام نو. السانكيام نو عندنا دو فلاش جايين. غادي نديرو دونك 6 بلس لا دوري ديال او اي 0 بلس لا دوري ديال بي. و لو نومبر اللي كبير فيهم هما اللي كناخدو حيتاش حنا خدامين في الماكس بالماكس. دونك كنحطوه اللي هي 12. لا دات ديالنا او بلوتو كندوزو لا دات او بلو تار. هنا كنبداو من تي 1 حتى تي 8. هنا كنبداو من تي 8 كنزلو. علاش؟ حيتاش ديك تي 8 الصغيره الاخرانيه هي اللي كتكون لا دات او بلو تار الاولانيه. دونك هي 20. وكنبداو تي 7 المينيموم. المينيموم 20 يعني كنوليو ناخدو 20 يعني او بلو تار يعني الجهه اليمنيه
moins la durée ديال J. La durée ديال J هي شحال؟ هي 2 يعني 20 moins 2 هي 18. عاوتاني غادي ندوزو للسيزيام نو. هادي سيزيام نو هي 18 moins la durée ديال I اللي هي 2 يعني هي 16 اتسيتيرا. تنكملو هنايا غادي نشوفو هاد تي 2 فيها 3 كالكول غادي نشوفوها فيت في. تي 2 فهو لو نومبر 2. علاش درنا 3 كالكول؟ لانه لو نومبر 2 فيه خارج منو 3 ديال لي طاش. هنا 16 موان لا دوغي ديال سي، 15 موان لا دوغي ديال دي، اي 12 موان لا دوغي ديال او. بيان سور غادي ناخدو لو مينيموم ديالهم هي 12 موان 6 اولا 12 موان 6 ايكال 6. اي باغ لا سويت تي 1 يعني لا ميم شوز. كاين دو فلاش اللي راجعين من لو نو 1. دونك هنا 6 موان لا دوغي ديال ا اي 12 موان لا دوغي ديال بي. اي غادي ناخدو يعني لو نومبر اولا لو شيفر مينيموم ديالهم. كوم سا كنكونو رسمنا اولا كالكولينا لي دات ديالنا. غادي ندوزو باش نكالكوليو لي مارج ليبر اي لي مارج توتال. لي مارج ليبر كنحطو بحال هكا لي طاش ديالنا اللي عندنا عطينا لي مارج ليبر اي مارج توتال. في الاول قلنا لا مارج ليبر اشنا هي دات او بلوتو ديال جي موان لا دات او بلوتو ديال اي موان لا دوغي بيناتهم. غادي نجيو هنا نشوفو فيت في باغ اكزومبل في هاد الدوني هذا غادي نبغيو نكالكوليو لا مارج ليبر ديال ا هي 6 يعني لا دات او بلوتو ديال جي يعني هي 2 la date au plus tard ديال 2 moins la date au plus tard ديال 1 moins la durée ديال A. دونك هنايا la durée ديال A هي 6 يعني هي 6 moins 0 moins 6 هي 0 اللي حطيناها هنا. ندوزو ل B. B غادي تكون هي 12 moins 0 moins la durée ديال B هي 2 يعني 12 moins 0 moins 2 هي 10 etc. تنكملو la marge totale. La marge totale, la différence ديالهم ما بين la marge libre و la marge totale اشنا هي هاد لو تي. هنا كنخدمو غير بلي دات او بلوتو يعني لا دات او بلوتو ديال جي موان لا دات او بلوتو ديال تي موان لا دوغي. هنا كنخدمو في الاولاني كنديرو لا دات او بلوتار ديال جي موان لا دات او بلوتو. غادي نشوفو هنا فيت في باغ اكزومبل. غادي ناخدو ان اكزومبل ديال 3 نو ou là par exemple la tâche D. La tâche D la marge ديالها total هي 15. غادي نحتاج 15 كناخدو la date au plus tard 15 moins 6 envers moins la durée ديال D. donc اللي غادي تعطينا 4. donc هنا غادي نشوفو les questions la date au plus tôt pour commencer la tâche F. غادي نلقاو هي لا كاستيون هي لا ريبونس بي اللي تقدروا تحطوا هنايا. غادي تلقاو لي ريبونس اولا لي كيسيون و باغ لا سويت راه لي ريبونس ديالهم في لي كالكول اللي درنا في هاد لي طابلو. هنا لي كيسيون اللي كيقدروا يبوزيو بارفوا كيلكو بروبليم بالنسبه لي زيتيديون هي لا كيسيون 17 ولا كيسيون 18. بالنسبه لهاد لا كيسيون تيقول لك سي اون روتار لا تاش بي دو 4 quelle est la durée du projet. هنا باغ اكزومبل تتكون عندنا بي في الاولانيه لا دوغي ديالها كانت 2 وهنا قال لك اون فا روتاردي لا طاش ديال 4 يعني غادي نعطيوها ب 4 شيفر اخرين. هنا كانت 2 ولات 4 دونك هنا لا دوغي دو بي devient 6 au lieu de 2 دونك غادي يكون عندنا واحد لو روتار دو 4. اي كوم لا مارج توتال ديالنا حيت قبيله هضرنا على لو روتار عنده علاقه بلا مارج توتال حيت هنا قال لك شنو هي لا دوغي ديال لو بروجي. دونك هنا غادي نامبوزيو لا مارج توتال ديالنا. دونك بما ان لا مارج توتال ديال بي اللي لقيناها هي 10 دونك سيتادير il y a un retard acceptable. دونك عندنا لا بوسيبيليتي ديال لو روتار ا كونديسيون ما نفوتوش 10. هنا دونك بي فا روتاردي لو بروجي دو 0. علاش؟ لانه عندنا واحد لا بوسيبيليتي ديال لو روتار دو 10 دونك هذاك لو روتار دو 4 راه ما غاديش يافيكتي لنا بيسكو عندنا واحد لو روتار اكسبتابل. دونك هنايا البروجي ما غادي يكون 0 في الروتار. دونك هنا غادي تكون 20 بلس 0 هي 20. دونك اللي نقدروا نشوفوا هنايا في الريبونس بي. هادشي هو اللي كيكون اون جينيرال في هاد لو شابيتر هذا. و n'hésitez pas à poser des questions les commentaires, je suis disponible, je vais répondre aux questions et n'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis et de liker la vidéo, Inch'Allah, et on se retrouve pour des prochaines vidéos. Merci beaucoup.